السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. من فضلكم راني داخل الى الحديقة العمومية نتاع مدينة المحمدية ولاية معسكر. بغيت نتنظر شوية، بغيت نشم شوية ريحه، خصني شوية ورود. من فضلكم بسم الله تجولوا معي. بسم الله. هذا مقام الشهيد، الله يرحم الشهداء. لحد الان حاجة مليحة، ça va très bien. غير ça va. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما اتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله يرحم الشهداء. الله أكبر. ها العلم الجزائري والرفيف، الله أكبر. لكن شوفوا الحميضة، ها الحميضة هنايا. الله يخليكم والله يحفظكم والله ينجيكم ان شاء الله. هذه كاع كانت ورود، والله لا كاع كانت ورود، والله العظيم ولات حميضه هي للاسف الشديد. اما الوسخ فحدث ولا حرج. ندخل لداخل نشوفو très bien، allez-y voilà. ها هذه كاع كانت نباتات وورود ما شاء الله. نذكر هذه ولاية مدينة المحمدية ولاية معسكر. هذا le jardin public تاع مدينة المحمدية ولاية معسكر. رانا en 2015، c'est novembre 2015، ماشي 2000 ولا 1998 ولا 96 ولا 1980 ولا فما كان علامة jusqu'à d'ici ça fait واحد 5 ولا 6 ans كان مليح، بصح دروك dégrada totalement كاع. دروك لا حول ولا قوة إلا بالله. Le jardin public s'est dégradé à un tel point où vous ne pouvez jamais l'imaginer. Je demande seulement حاجة برك. شوف في les livres تاع la comptabilité تاع البلدية، خدامة شحال راهم يخلصوا خدامة، شحال راهم يخلصوا خدامة. Très bien. الله تكون ملايين تخرج تاع الدراهم. هذا كرسي مهرس، ما كاش لي صنعه، ما كاش لي لها به كاع وين يجمعوا الغاشي. هذه شجرة على جيني بالك صاي قطعوها، شو حشوها من الاخر. في 30 عام هذه ولا 40 عام حشوها. هذا الجيرو تاع la statue هنايا، ولا je me rappelle pas comment qui s'appelait à l'époque، mais seulement شوف بعينك. ها هذا الجيرو يابس يابس. كاين واحد المقولة بكري كانوا يقولوها لنا، قال لك باريقو تخلى ب 40 عام قبل النجوع. Je ne sais pas الا كان من هاك زعما على 40 عام ولا 30 عام راح يخلاو النجوع، زعما النجوع جمع نجع نجع. ها الورد، الورد راه يابس. Je ne sais pas كيف حتى راه قاعد هذا اليرد اذا خلاوه. خدامة تاع البلدية يجوا يخزنوا هنا، يجيبوا براويطهم ومصالحهم ويخدموا هنا في ال jardin، والشهريه طالعه bien sûr. Ah oui، ويكموا الدخان ويديروا كل شيء والشهريه طالعه. ها كرسي واحد اخر طايح، اللي ما عنده شاهد يسمى كذاب. ها شوف بعينك، ها هو، ها je m'approche، ها هو هذا une deuxième chaise هاي طايحة، طايحة وموسخه. ها ماناش نكذبوا ولا حاجة، ماذا بينا على بلادنا تكون نقية، ماذا بينا على بلادنا تكون نقية، ماذا بينا نضحكوا على الدول، نضحكوا على العديان، ماشي يضحكوا علينا. هيا بارك الله فيكم وشكرا.